سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو جديد ووصفه جديدة. الوصفة تاعنا اليوم عبارة عن تحلية بذوق الفراوله goût fraise، سهلة بسيطة سريعة التحضير، في دقائق تحضريها وبمكونات بسيطة، ثلاث مكونات برك تقدري ديريها لوليداتك. بلا ما نطول عليكم ندوزو مع بعض المقادير وطريقه التحضير. بالنسبة للمقادير كما كنت قلت لكم ثلاث مكونات فقط. راح نحتاجو flan ذوق فراوله fraise، راح نحتاج نص الكاس اللي كان فيه ال flan تاع la chantilly. هنا حبيبات تاع فراوله كنت درت لهم السكر، درت لهم زوج مغارف سكر، قطعتهم هكا صغيورين ودرت لهم السكر، خليتهم يطلقوا ال sirop تاعهم. وراح نحتاجو des madeleines gâteau بقالك. انا كانوا عندي les madeleines، de préférence les madeleines génoises، درتيها وقعدت لك موسكوتشو n'importe quoi كان عندك تقدري ديريه في هاد la recette. تعتبر en même temps recette، en même temps شغل recyclage. نقدروا بقى لك flan ما حبوش ياكلوه لك ولادك ولا تقدري ديريه بها، بقى لك هكا بقات لك جينواز تقدري ديريها، ديري لها ضيفي لها غير حبيبه تاع فريزه والتحليه تاعك تكون واجدة. هنا اول حاجة درتها كنت حطيت هذيك نص عبار تاع la chantilly مع ال flan. ال flan بطبيعة الحال يكون بارد، طايب من قبل وبارد. انا هنا كان بقى لي هاد ال flan fraise محبوش ياكلوه لي، j'ai pensé قلت علاه ماشي ندير recycler وندير une autre recette اللي يقدروا ياكلوها لي. voilà، وكانت النتيجة واو، وجربوها صدقوني راح تجيكم بزاف بنينه، en parallèle سهلة تحضر معاك في دقائق vite fait. voilà، كيما قلت لكم نضرب بال batteur حتى نطلع هذيك la crème تاعي ونجوزو نديرو le montage تاع ال dessert تاعنا. خديت هنايا كيسان، خذوا اي حاجة تاع التحلية اللي تقدموا فيها التحلية، bien sûr هادو spécial dessert، نتوما اي حاجة des verrines، des coupes، واش عندكم في الدار تقدروا ديروهم. هنا كنت درت فيهم شوية تاع les madeleines هادوك، n'importe اللي كان عندكم، قلت لكم حتى ولا كان عندكم كاطو تقدروا ترحوه وديروا له شوية زبدة وديروه en tant que première couche. من بعد كنت خديت هذيك la crème درتها dans une poche و juste باش تعاوني، تقدروا غير بالمغرفه تعمروا les coupes تاعكم. انا برك باش ما يبانوا لي les couches bien وما تعفنليش الحالة، genre تبان خدمة شابه وتبان تحلية راقية alors que هي trop simple à la base. donc درت في la poche، voilà، درت une couche de génoise، de madeleine، une couche de crème اللي كنا préparيناها هذيك à base de flan، et puis هذوك les fraises اللي كانوا تلقوا لي هذاك le sirop ديالهم. قلت لكم كنت مقبل قطعتهم ودرت لهم شوية سكر وخليتهم. voilà، ونعاودو نفس العملية، نزيدو les madeleines. هنا les madeleines كان عندي goût abricot، لو كان goût fraise راح يجو خير وخير، mais جا le goût يعني ما شاء الله. voilà، نعاودو les mêmes étapes اللي درناهم. هنا هاد les madeleines مشمخين ما تشمخوهمش parce que هذيك les fraises راح يزيدو يطلقوا le sirop تاعهم عليهم، donc pas la peine، sauf الا درتو كاتو قلت لكم واسيبلو شوية زبدة شغل تاع cheesecake، la base تاع تشيز كيك رحيوه وديروا له شوية مارغرين وديروه comme base، comme première couche في هاد le dessert ديالكم. ولا كانت عندكم جينواز كنتو درتوها وبقات لكم ولا تقدروا ديروا بها هاد التحلية. انا استعملت المكونات اللي كانوا متوفرين عندي اللي جاوني ساهلين، la dernière minute درتها وجات بزاف شابه présentable و en parallèle بنينه. même كان عندكم الزايد تقدروا ديروها. الكمية هذه خرجت لي تسمى كويس تاع flan، خرج لي 4 verrines هكا 4 coupes، donc vous imaginez كان ديروا زوج كيسات راح يخرج لكم كمية كبيرة وقيس عائلة ولا عرضه، حتى عرضه تقدروا تprésentيوهم في تحطوهم ولا نقول تقدموهم في عراضه trop présentable. voilà، comme dernière couche عاودت قلت لكم كاع les étapes. dernière couche درت هذوك les fraises كانوا تلقوا مليح le sirop هذاك، قطرتو من الفوق هكا عليهم. من بعد التزيين يبقى اختياري، انا زينت رشقت عليهم هكا برك حبيبات تاع pistache وشوية وريقات تاع نعناع وقدمتهم bien sûr باردين. ما بقى لي غير نقول لكم نتمنى تجربوا الوصفة تاع اليوم وتعجبكم. اللي عجبتكم ما تنساوش تخلوا لي تعليقاتكم واللايكات، واللي ماشي مشتركين نقول لكم اشتركوا في قناتي وفعلوا زر التنبيهات باش يلحقكم غير جديد ان شاء الله. في امان الله مع وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.